Je peux pas pleurer. واش كدير؟ الراب. الراب، شكون اللي تتبغي في الراب؟ مسلم. كيفاش باش دخلتي للعالم الراب؟ يعني كيفاش باش جاتك فكرة راب زعما؟ فضلنا مشاكل، دوك المشاكل اللي عندي هما اللي خلوني ندخل دابا انت عندك مشاكل؟ شنو المشكل عندك؟ بحال ياش؟ الاب ديالي مجوج علينا وماما مريضه بالعقل. باباك كيفاش؟ تزوج على ماماك، ايوا وما بقاش كيجي عندكم للدار. من هذا الشيء جاتك فكرة تكتب الراب باش تعبر على هذا الشيء ديالك. واخا. Dédicace مسلم. Yo، خاطر كاع الدراري. المهم السلام عليكم. كان يا ما كان وسط واحد العائلة، كان الأب يتمر واخا فلوس الخدمة قليلة، الأم طلت تشوفها في كل ليلة، تزاد عندهم ولد ولاو ثلاثة في العائلة، الأب مات خلى الدري باقي صغير في عمر عام ونص، مسكين يبات فوق الحصير، ما جاني باش نطاري يضحك دم البراء دم الزاري، ساعات وسط الزنقة باش يكبر كيف الدراري، واخا بحال الزمان قول الحمد لله وما تربيك بدا على المال، تزاد وسط الفقر كبر وسط الفقر. Yo. برافو صاحبي. تجي اللي بغيتي تبكيني تبكيني، هي شنو قلت؟ كنتمنى زعما يعني نشوفك موفق بين القراية وبين الراب، و بالنسبة للمشاكل اللي عندك زعما كنتمنى يتحلوا. يعني الا كنت عايش في ذاك الموقع ديك الساعة غادي تحس بيه او لا؟ حسيت بك، أنا. حسيت بك اكثر من كتخيل. فهموا الموضوع ديالي بداو المهم بداو كيشرحوا لي وكيعطوني النصائح، واخا فاش دخلت انا كنت بحال طالع ليا الدم وفهمتي معاه، فاش بداو كيسولوا مع دوك الاسئلة ديال الام ديالي والاب وداك الشيء عصبوني، دخلت عند مجلة التحكيم فرحانة.